أهلا ومرحبا بكم في موقع وقناة كيدا. نقدم لكم اليوم موضوع عن للحصول على شعر عطري. هناك الكثير من النساء تكون فروة شعرهن زهنية وتطلق الكثير من الإفرازات التي من شأنها أن تجعل الشعر تنبعث منه رائحة الدهن، وللتخلص من هذه الرائحة يجب على المرأة غسل شعرها، لكن غسل الشعر بصفة مستمرة من شأنه أن يجعل الشعر جافا وأن يضر به. ونقدم لك طريقة جميلة لتعطري بها شعرك وتجعلك تنعمين بشعر ذو رائحة جميلة وبمواد بسيطة وطبيعية. عندما تنتهين من تسريح شعرك باستشوار، خذي قليلا من زيت اللوز أو زيت الورد على حسب اختيارك وحسب الرائحة التي تفضلينها، وضعيها على شعرك بخفة ورشاقة، وحاولي الابتعاد من جذور الشعر حتى لا يصبح شعرك ذهنيا بسرعة. وبعدها استعملي استشوار مرة أخرى على شعرك، وستلاحظين أن شعرك أصبحت به رائحة جميلة. ويمكنك أيضا اختيار سيروم للشعر برائحة معطرة، وبذلك تلاحظين أن شعرك أصبح جميلا وذو رائحة طبيعية. لو الفيديو عجبك ممكن تسجلي إعجاب من هنا، وممكن تتابع معنا كل الجديد وبشكل يومي من خلال الاشتراك في القناة بالضغط على زر اشتراك أو سبسكرايب اللي موجود هنا.